يا برجر سماش يا اما بلاش جرينه قوام جبنه حبه اللحمه المفرومه اللي هتتعمل سماش، واللي بالمناسبه ما بتحتاجش منك غير انك انت تفردها بالقطر اللي انت عايزه، لكن تبقى طبقه خفيفه مش سميكه. وده اللي خلاني اعمل فيها فنان تشكيلي واشكيلك، واجيب ورقه زبده ونشكلها مدوره على قد الكايزر الحلوف اللي سبق وعملناها. ارجع الفيديو اللي فات وشوف، وما تنساش الفولو واللايك وصلي على الرسول، وندخلها الفريزر شويه تمسك نفسها عشان نجهز بالكراميلا بتاعت الاكله دي، وهي بصل ابيض شرايح، وطبعا مخلياك معيط ووشك فضايح، بس على الطاسه في حته زبده ورشه صغيره من الزيت عشان البصل ياخد وقته في الكرمله اللي هتتعمل، برشه ملح وممكن سكر او بدون او رشه عسل زي حالاتي وتبقى مجنون، بس الطعم هيكون معاك في الجول. ونسيبها، واول ما تبدا معاك تدوب زود حبه ميه صغيرين بس عشان تاخد فرصتها في الكرمله للنهايه لحد ما توصل معانا بالشكل ده، ونلمها ونركنها. وعشان هي سماش برجر يبقى كل بهاراتها رشه ملح وفلفل اسود وشكرا مع التحيه. من فضلك ما تحاولش تكتر بهارات عشان ما تبوخش معاك. بمناسبه السماش برضو نجيبها من الفريزر ونديها على كل جنب رشه من البهارات اللي احنا سبق وعملناها من شويه. ولما هنقرر نسويها هنسويها في نفس الطاسه بتاعت البصل، ننزل بالسماش وهي ساعه في الطاسه تاخد 3/4 تسويه من تحت واقلب باحترافيه، وانزل برصه الجبنه الشيدر ونغطي عليه عشان يسيح ببخار الزبده وتاخدها هنا هوب، ونزين وش السماش بالبصل المتكرمل. وبكده نبقى جاهزين اننا نقسم الكايزر على العدد الموجودين اللي صدعوني وفضلوا يقولوا لي